موزاييك FM، الإذاعة الأولى في تونس. Le point épargne BTK يرجع لكم بالربح ويهدي لكم كل يوم un livret d'épargne بقيمة 300 دينار. ما عليكم كان تدخلوا على page Facebook BTK Groupe BPCE. BTK, la banque de vos ambitions. ال BTK ترجع لنا بالربح مع le point épargne من 25 نوفمبر حتى 14 ديسمبر 2019. مالك في كل صباح تلقاوه بحذا واحدة من les agences نتاع ال BTK اللي باش نقول لكم عليها في كل صباح باش تشاركوا في ال jeu هذايا وتربحوا معنا دفتر ادخار بقيمة 300 دينار. ما عليكم كان تدخلوا على ال page Facebook BTK Groupe BPCE باش تعرفوا l'application du jour وتجاوبوا على السؤال باش يسالوه لكم مالك correctement. ولكن باش نجموا تربحوا هل معناها livret d'épargne هذايا من اهداء ال BTK، يلزمكم كي تدخلوا تعملوا j'aime على ال page Facebook نتاع BTK Groupe BPCE، تعملوا j'aime لل publication du jour، تعملوا partage la publication du jour وتقراوها مليح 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 على خاطر مالك باش يسالكم عليها سؤال. اليوم مالك موجود قدام l'agence BTK قدام les Berges du Lac. صباح النور مالك، مرحبا بك. صباح الخير حسن، صباح الخير اسمعوا فينا كل على موزايك FM. احنا موجودين قدام l'agence نتاع ال BTK في les Berges du Lac. جينا على وتشم في الريحة نتاع ال lac ولا هذاك اللي بيه الفايدة، النسمه نتاع ال lac خويا. نشم في الريحة اكثر من الغادي يا ودي، حاجة جميلة جدا في ال lac. En plus ال lac calme شوية الصباح، donc العباد مازالت فايقه واحدة واحده. mais الصدفة احسن انه اليوم الصباح كان جاي قدام l'agence نتاع ال BTK قبل تقريبا 4 5 دراج، نلقى زوز بنات يتصوروا قدام l'agence سيلفيات. mais ما فهمتش انا من الاول، قلت est-ce que باش يلعبوا معاهم ولا جايين يتصوروا juste قدام l'agence هكا؟ mais هما تصوروا وباش يلعبوا وباش يربحوا معنا اليوم ال carnet d'épargne بقيمة 300 دينار من اداء ال BTK. معنا اليوم مروه، صباح النور. صباح النور. شنو احوالك؟ الحمد لله. شوية. لا لا، فايقه الحمد لله. انت بارتاجيت publication من 6 نتاع الصباح. اي، juste من 6 نتاع الصباح. وقتاش قمت؟ قمت 6 قد. قمت 6 pile. Alors مروه عملت j'aime و partage على ال publication نتاع اليوم في ال page نتاع BTK Groupe BPCE. Alors la publication شنو تقول؟ ال publication تاع اليوم تقول: l'alimentation des comptes épargne études se fait mensuellement. اش قولك؟ comptable راهي مروه. لا، تبارك الله عليها، تبارك الله عليها، و matinale en plus تسمع موزايك FM، donc تحب انت تسمع موزايك وبارتاجيت publication. مبروك عليك carnet d'épargne بقيمة 300 دينار من اداء ال BTK. ان شاء الله مبروكين عليك. قلت لي باش تسالني انت شو تعمل، شو تعمل مروه؟ Bon، جبت لنا مولودة جديدة نوران، نمشيو directement لها هي. Voilà، donc d'épargne النوران اي. النوران، voilà، ان شاء الله تربى في عزكم الساعة نوران، ومبروك عليك دفتر الادخار قيمة 300 دينار من اداء ال BTK. احنا بالنسبة للجمعة هذه كمان من ال BTK نعرفكم الجمعة الجاية bien sûr. ترجع لنا. كل مرة. تنقول وين، تنقول وين، تنقول لهم وين. انا تنقول لهم وين، انا تنقول لهم وين. خلي العباد تحضر روحها في ال week-end كيكا تربح ويربحوا يصبحوا معناها راس شهر وزيد اول جمعه ويمشيوا يلوجوا على مالك تنقل لكم وين باش تربحوا 300 دينار. Donc نقول لكم مبروك مروه، مبروك عليك مروه. اليوم ربحت معنا معناها livret d'épargne، دفتر الادخار بقيمة 300 دينار من اهداء ال BTK. اعملوا كيف ما مروه، ادخلوا ديما على ال page Facebook BTK Groupe BPCE، اعملوا j'aime على ال page واعملوا j'aime على ال publication وبارتاجيوها. نهار الاثنين ما تنساوش باش تلقاو مالك بحذا agence BTK باردو. كونوا في الموعد باش تشاركوا وتربحوا كيف ما مروه اليوم دفتر ادخار بقيمة 300 دينار من اهداء ال BTK.